شوف ابني، حاول تبقى بعفويتك، مارس عفويتك. ماكو شيء يستحق أن تفارق عفويتك وتعتنق التمثيل والتصنع. أدري أنا كثير منكم يحاول يخرج عن عفويته، يقول ما أريد الناس تسيء بي الظن، وخلي يسيئون الظن. شنو يعني؟ هل سوء الظن أنقص منك شيء؟ أبدا. وهل حسن الظن زادك شيء؟ أبدا. حاول تعيش عفويتك ابني، حاول تعيش بساطتك. الله عز وجل خلقك جميل، ظل حافظ على هذا الجمال. بل أنا أدري أفراد منكم مرات يحاول يقلد الآخرين. ليش تقلد إنسان وتلغي شخصيتك؟ شوف ابني، الله انطاك هالشخصية الجميلة. مثلا أكو واحد بعفويته دائما متبسم، شاف الداير مدايره متجهمي الوجه فيريد يقلدهم يصير مثلهم، يعتبر انه الرجولة بالخنزرة. اكو عندنا هيش طبقة، كل ما يخنزر اكثر عد هو يعني يصير شجاع اكثر. ظل حافظ على فطرتك.